السلام عليكم متتبعي الكرام، سعيدة بلقياكم من جديد في قناتي وقناتكم وصفات تسنيم. جيتكم اليوم فيديو جديد ووصفة جديدة اللي غادي نحضروا فيها بلاطو ديال 4 تشكيلات من الفينونسي بريستيج. كانت عندي كوموند ديال 2 بلاطوات ديال فينونسي بريستيج وقلت علاش لا ما نتقاسمهاش معكم. حضرتها بخليط واحد وبربعه ديال الشكيلات، 4 ديال النكهات. بقاو معايا في هذا الفيديو باش نتعرفوا على كيفيه التحضير وتا المقادير اللي احتاجيتهم في هذه الوصفه. وهنا البنات راه كنوريكم الشكيلات اللي وجدتهم من هذا الفينونسي. هذا الشكيل بالضبط وجدته بمذاق الفرامبواز. اما بالنسبه للنوع الثاني تيغري الغني عن التعريف اللي حضرته بمذاق الكراميل، وجدتو على هذا الشكل هذا كيجيو رطبين البنات وكيجيو مهويين في نفس الوقت. كما كنعرفوا راه هاد لي فينونسي اللي كيكونوا صغارين في الحجم غالبا ما كنلقاوهم قاصحين، وانما هاد الوصفه اللي غنعطيكم راه كيجيو رطبين وكيجيو مهويين في نفس الوقت. اما بالنسبه لهذا النوع الثالث فحضرته على هذا الشكل هذا وبمذاق البيستاش. هاد لي فينونسي تقدروا توجدوهم للاعياد وحتى لمناسباتكم، ولكن انا جبت لكم هاد الوصفه الا بغيتوا ديروه كبدايه مشروع من ديوركم. جبت لك هاد الوصفه بالنسبه للبنات اللي باغيين يبداو بروجي او اللي باغيين يديروا لي كوموند من ديورهم. هذا مشروع مربح اللي غادي تقدري تصاوبيه من دارك بلا ما تكوني دايره تكوين من قبل في ميدان الحلويات. وهنا كنوريكم في النوع الرابع اللي حضرته بمذاق القهوه وزينته بشويه ديال النوازيت من الفوق. دابا غنمشيو نحضروا هذه الوصفه، بقي معايا حتى نهايه الفيديو باش نتعرفوا على المكونات وطريقه التحضير. غنبداو بسم الله على بركه الله. كمكون اول غادي نحتاجوا 90 غرام ديال الدقيق، وغادي نحتاجوا 280 غرام ديال بياض البيض بدرجه حراره الغرفه. عندي 230 غرام ديال الزبده، ضروري تكون من اصل حيواني. هنا البنات عبرتها حتى دابت وحصلت على زبده نوازيت، عاد باش كنعبروا 230 غرام ديال الزبده نوازيت. وهنا عندي 220 غرام ديال السكر كلاصي سبيسيال. كما كنأكد عليكم البنات السكر كلاصي يكون سبيسيال. وعندي 170 غرام ديال اللوز بودر. انا هنا البنات ما استعملتش اللوز مقشر، بالعكس استعملته اللوز بقشورو باش هكا كيعطيني لوغو ديال اللوز مجهد. بالنسبه ليا داك اللوز مقشر ما كيعطيش لوغو مجهد. وعندي 3 غرام ديال خميره الحلويات، وعندي قبيصه ديال الملحه، والا بغيتو تضيفوا 4 القطيرات ديال روح اللوز. انا هنا كنوريكم جوج تشكيلات، الا بغيتو تستعملوا لاروم والا بغيتو تستعملوا روح اللوز ولكن بكميه قليله. في واحد البول غادي نخلط هاد المكونات، لكن قبل من هذا الشيء خص المكونات ديالنا كاملين يكونوا مغربلين. كنأكد البنات المكونات يكونوا مغربلين من قبل. غادي نبداو ببياض البيض اللي بدرجه حراره الغرفه. عندي هنا 280 غرام ديال بياض البيض. غادي نضيف عليه 220 غرام ديال السكر كلاصي يكون سبيسيال، ضروري البنات يكون سبيسيال. ومن بعد غادي نضيف عليه قبيصه ديال الملحه. هنا ضفت 4 القطيره ديال روح اللوز، يمكن لكم تستغناو عليهم، يكفي انكم ديروا اللوز بقشورو، هذا كيعطي لوغو مجهد ديال اللوز. عكس الا درتو اللوز مفسخ كيكون شويه الكاليتي ديالو ناقص. هنا راه كتشوفوا البنات ضفت حتى شويه ديال لاروم هنا غير باش نوريكم ان في هذه الوصفه راه يمكن لكم تضيفوهم بجوج او لا يمكن لكم تستغناو عليهم بجوج. في هذه المرحله غادي نخلط هذه المكونات بالخلاط اليدوي مده 3 ديال الدقائق فقط، غير باش يذوب لينا السكر. ومن بعد غنضيفوا باقي المكونات. من بعد ما خلطت 3 ديال الدقائق غادي نضيف باقي المكونات كما قلت لكم البنات يكونوا مغربلين من قبل. هنا ضفت 170 غرام ديال اللوز بودره اللي خليته بقشورو، يعني استعملته كما هو ما حمرته ما والو. من بعد نضفت عليه الدقيق 90 غرام ديال الدقيق يكون النوع الممتاز. وغنضيف عليه ايضا 3 غرام ديال خميره الحلويات. انا هنا خدمت باللوز بقشورو حيت كيجي بنين، عكس داك اللوز اللي كيكون ديجا مفسخ ومطحون، هذا كيكون فقد المذاق ديالو. هذا كيجيني انا احسن من الاخر.
دابا غادي نخلطوا هاد المكونات جيدا، والى لاحظتوا راني ما ضفتش الزبده حتى الاخير عاد باش غادي نضيفها، باش نوضح لكم واحد النقطه اللي هي مهمه في نجاح هاد الفينونسي. الى لاحظتوا البنات راني كنخلط وكنهز الضراب، كنخلط وكنهز الضراب، هذا غير باش نعرف ان الخيط اللي كيهبط من الضراب واش كيتقطع او لا. الا كان الخيط باقي كيتقطع راه الخليط ديالنا باقي محتاج للتحراك. الا كان الخليط ديالنا هابط ما كيتقطعش راه غيكون صافي يكفي. ديك الساعه كيخصنا نضيفوا الزبده. هانتوما البنات راه خليت لكم الفيديو باش نوضح لكم هاد النقطه بالضبط. لحد الساعه راه الخليط ديالي باقي كيتقطع، يعني ان باقي خاصني نخلط مزيان باش عاد نضيف الزبده من بعد. هنا الخليط ديالي هابط خيط واحد، هذا دليل على ان الخليط ديالي واجد، يعني يكفي من التحرك. دابا غنضيف الزبده. هنا خدمت بالزبده من اصل حيواني، كنصحكم البنات لي فينونسي ديالكم خدموهم بالزبده من اصل حيواني باش تحصلوا على نتيجه مزيانه. وثاني نقطه بغيت نوضحها لكم، الزبده تكون بارده باش هكا البيض اللي كنتو خلطوه من قبل ما يهبطش ويخسر لكم الوصفه ديالكم. هنا احتاجيت 230 غرام ديال الزبده من اصل حيواني، دوبتها حتى حصلت على الزبده نوازيت، خليتها حتى بردت عاد باش استعملتها. هنا كنخلط الخليط ديالي جيدا حتى كتدخل هذيك الزبده في الخليط. هنا احتاجيت غير الخلاط اليدوي. ها هو الخليط ديالي واجد، من بعد ما حركته مزيان غادي نغطي عليه ونخليه يبات ليله كامله. هنا كنوريكم ليمون السيليكون اللي خدمت بهم. حاولوا البنات تختاروا ليمون من نوعيه جيده. انا هنا كنوريكم هاد التشكيله، تقدروا تخدموا غير بشكل واحد. هنا كنوريكم ايضا حتى النوعيه اللي كنخدم بها انا ديال ليمون السيليكون، اللي كيخدم للفران وكيخدم حتى للكونجيلاتور، يعني كيتحمل درجه حراره مرتفعه وكيتحمل حتى البروده تكون مرتفعه، يعني يخدم للكونجيلاتور وحتى للفران. هنا من بعد ما خليت الخليط ديالي بات ليله كامله في الثلاجه، نتوما اقل حاجه الا كنتم مزروبين به خليوه على الاقل 3 ديال السوايع. هنا خليته ليله كامله، قسمته على 4 ديال الاقسام باش كل واحد نكهو بنكهه معينه. الاول استعملت له النكهه ديال الفستق كما كنوريكم، لاروم والملون ديال الفستق اولا البيستاش. والثاني استعملت فيه بودره الكاكاو ولاروم ديال القهوه. والثالث اللي غادي نستعمل فيه الفيرميسي، ها هو البنات شعريه ديال الشكلاط كما كتسميوها اولا الفيرميسي. ودرت له حتى لاروم ديال الكراميل. هنا النوع الرابع استعملت الملون احمر ولاروم ديال الفرامبواز. هنا غادي نبداو بالنوع الاول تيغري الغني عن التعريف. ضفت له الفيرميسي وخلطت الخليط ديالي مزيان. وبالنسبه للشوكولات والتعليكه راه استعملت فيها لاروم ديال الكراميل باش كيجي هذا النوع هذا منكه بلاروم ديال الكراميل. ها هو البنات غادي نخليه على جنب وغنوجد النوع الثاني اللي غنحتاج فيه معلقه ديال بودره الكاكاو وراس معلقه ديال لاروم القهوه. بالنسبه لهاد لي زاروم اللي احتاجيتهم البنات تقدروا نتوما تستعملوا اي حاجه متوفره عندكم. انا اختاريت هادو، نتوما تقدروا تستعملوا ديال الحامض اولا ديال الليمون اولا تخليوها غير طبيعيه بدون نكهات. هنا غنخلط الخليط ديالي مزيان وغادي نخليه على جنب باش ندوزو نحضروا النوع الثالث. ها هو البنات كيجي على هذا الشكل هذا. بالنسبه للنوع الثالث غادي نحتاجوا نكهه البيستاش اولا لاروم ديال البيستاش كما قلت لكم. راه وضعت راس معلقه ديال لاروم البيستاش وغادي نضيف الملون اخضر فستقي، هو اللي غادي يعطيكم اللي غادي تواتى لكم مع اللاروم ديال البيستاش. وهنا غادي نخلط الخليط ديالي مزيان حتى هو وغادي نخليه على جنب باش ندوزو نوجدوا النوع الثالث. بالنسبه لهذا النوع اللي احتاجينا فيه لاروم ديال البيستاش تقدروا تزيدوا فيه حتى كريمه البيستاش. انا غير ما متوفراش عندي واكتفيت غير بلاروم والملون. ها هو كيجي على هذا الشكل هذا البنات، حتى هو غادي نخليو على جنب. ندوزو النوع الرابع اللي غادي نحتاجو فيه الملون احمر وغادي نحتاجو لاروم ديال الفرامبواز.
وبالنسبه لهذا النوع هذا الا كان متوفر عندكم الفرomboise يعني يابس، تقدروا تضيفوه حتى هو طريفات ديال الفرomboise يابس، كيجي كيتواتى مع هذا النوع هذا. لكن انا غير متوفرش عندي، اكتفيت غير بالروم والملون، كيعطي نتيجه زوينه. غادي نخلطوا الخليط ديالنا جيدا، وهنا غادي نكونوا كملنا 4 تشكيله ديالنا. غادي ندوزو للمرحله المواليه. ها هما 4 الانواع ديالي واجدين، غادي ندوزو نوضعوهم في واحد البوش اللي غادي يساعدنا. هنا وجدت مول السيليكون ديالي ووضعت الخليط في البوش اللي غادي يساعدني. دابا غادي نبدا نعمر. هنا البنات حاولوا ما تعمروهمش بالكامل، باش خليو ليهم فين يتنفخوا ويطلعوا وما يسيحوش، حيت الا عمرتهم بالكامل يقدروا يسيحوا ويخسر لكم المنظر ديالهم. غنستمر في نفس العمليه حتى غادا نكمل الكميه اللي عندي كامل ديال الخليط والانواع بربعه. ومن بعد ما نكمل الليمون السيليكون ديالي بالتعمر، غادي ندخلهم الفران على درجه حراره 150 مشعل من الفوق ومن التحت بفونتيلاتور. وهنا البنات كنوريكم هذا الشكل هذا اللي زينته قبل ما ندخلو الفران باللي نوازيت، قطعتهم على هذا الشكل هذا وضفت عليهم حتى اللوز ايفيلي. اما بالنسبه للشكلات الاخرين خليتهم حتى غادي نخرجهم من الفرن. هنا كنوريكم الشكل اللي بمذاق البيستاش، ها هو من بعد ما خرجتهم من الفرن كيجي على هذا الشكل هذا البنات. كنخليهم حتى كيبردوا عاد باش كنزولوهم من المول السيليكون بلا ما يتفرتوا لينا او لا بلا ما يخسر لينا الشكل ديالهم. بالنسبه لهذا الشكل من بعد ما طاب وبرد غادي ندير شويه ديال الشكلاط ابيض في المول. المول يكون نقي، وكنرجع هادوك اللي فينونسي ديالي من بعد ما طابوا كنرجعهم فوق من الشكلاط وكنضغط عليهم ضغيطه خفيفه باش كيعمروا ليا من الجناب بالشكلاط. كنظن واقيلا الطريقه واضحه. كنوضع الشكلاط بيض في ليمول سيليكون يكون نقي، وكناخذ الفينونسي ديالي من بعد ما طابوا وبردوا غادي نوضعهم مباشره فوق من هذاك الشكلاط ونضغط عليه ضغيطه خفيفه باش هكا كيعمر ليا حتى من الجناب. اما بالنسبه لهذا النوع اللي نكهته بمذاق القهوه، من بعد ما طابوا لي فينونسي ديالي خدمتهم بنفس الشكل اللي خدمت به الاولين. وضعت شويه ديال الشوكولاط اسود في لي سيليكون ديالي، السيليكون يكون نقي، ومن بعد كنوضع فوق منه لي فينونسي من بعد ما طابوا وبردوا وكنضغط عليهم ضغيطه خفيفه باش هكا كيعمروا لينا الجناب حتى هما. اما بالنسبه لهذا النوع اللي نكهته بمذاق الفرomboise فزينته بنفس الطريقه باش زينت الاولين، غير هو هذا النوع درت شويه ديال الشكلاط في الليمون سيليكون ديالي ودرت فوق منه الفواكه المعسله، اي داك الكرز المعسل مقطع طريفات صغار، ودرت فوق منه اوراق الذهب، ودرت حتى وريقات ديال الورد. الا بغيتوا ديروا الفواكه الجافه حتى هي كتجي زوينه بنفس الطريقه، تجي حتى هي زوينه. سمحوا لي ما صورتش لكم هذه الخطوه حيت كانت عندي لا كوموند مزروبه ما لحقتش باش نصور لي ديتاي كاملين، ولكن راه شرحت لكم الطريقه كنظن واضحه. كيجي الشكل ديالهم غزاله البنات. انا بالنسبه للفواكه المعسله اختاريت العلبه اللي فيها الالوان مخلطه ما بين الخضار والحمر البرتقالي والصفر باش هكا كيعطيوني واحد التشكيله متنوعه. بالنسبه للبنات التزيين فكيبقى اختياري، يمكن لكم تزينوا هذا التزيين هذا او لا يمكن لكم نتوما تختاروا التزيين اللي نتوما كترتاحوا فيه. اما بالنسبه لهذا الشكل الرابع نسيت ما صورت لكم، تبقاو لي هاد الحبات الاخرين كنت مزروبه بلا كوموند، داكشي علاش جات التصوير ناقص. هنا عمرت لي سيليكون ديالي بالشكلاط، الشكلاط ذوبت شكلاط ابيض، ضفت عليه شويه ديال الشكلاط كحل باش كيعطيني هذا اللون هذا، وضفت عليه النكهه ديال الكراميل باش كيكونوا منكهين بالكراميل. ونفس الطريقه اللي خدمنا بهم الاولين عمرت لي سيليكون ديالي، غطست فيهم لي فينونسي خليتهم تجمدوا عطاوني هذا الشكل هذا. باقي غادي نضيف عليهم في الحفيره الوسطانيه غادي نضيف التعليكه منكهه بالاروم ديال الكراميل باش كيجيو مواتيين ما بين الشكلاط والتعليكه، كيجي المذاق ديالهم مواتي مع بعضياته. هنا البنات الا بغيتوا تخليوهم تاني بلا شكلاط فكيبقى الشكل ديالهم حتى هو زوين، كيكون داك النوع تيغري كيجي رائع البنات في الشكل ديالو.
هذا هو الشكل النهائي ديال لي فينونسي ديالي من بعد ما زينتهم. بخليط واحد خرجت 4 ديال الشكيلات، 4 ديال النكهات. لهنا غادي نكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. شكرا لكم على حسن التتبع ديالكم، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي شي تعليق يكون زوين، واللي باقي ما اشتركش يشترك في القناه ديالي باش يوصلكم كل جديد. أنا بعدا قبل البحر لا يرحل، وأنا بعدا خايفة حبيبي لا يمشي. أنا بعدا خصني جلالة ونفيق، يمشي ويغيب حشته مقضية جلو. هي جاية تصفر وتخضر، هي لايحة السالف عاللي زار. هي عيث معشوقة في النوار، يمشي ويغيب حشته مقضية جلو. الله يلا مولانا ترحم. هي جاية تصفر وتخضر، هي لايحة السالف عاللي صار. هي حيث معشوقة في النوار، يمشي ويغيب حشته مقضية جلون. أنا بعدا قبل البحر لا يرحل،